اهلا وسهلا فيكم سيداتي وسادتي، و welcome back بحلقة جديدة من Taste Test. جاهزين ندوق ونقارن ونقرر مين فعلا اطيب؟ يلا نبلش. واليوم المنافسة راح تكون بين مطعم برويل ومطعم الشيف حسن، وبطلة الحلقة لليوم هي honey mustard crispy. ولنساوي السندويشة اكيد اول شيء بدنا خبزة برجر وبنفتحها هيك بالنص. بنبلش اول شيء بالمايونيز لانه مثل ما قلت لكم بدونه الحياة ناشفة. فوقه خس مشان نحس حالنا صحيين شوي، ودلعوا لي اياها شوي بمعلقة sweet relish. وهلا اجى وقت الدلع، وقت ال crispy. ولا تنسوا لي صوص الشيدر لانه بينقلها لعالم تاني، ومع شريحة شيدر لذيذة. واخر شي غرقوا لي اياها صوص honey mustard، وسكروا لي هالسندويشة، وهيك بتكون جهزت معنا اطيب honey mustard crispy. وهيك بيكونوا السندويشتين جاهزين للمقارنة. وحان وقت الفقرة اللي الكل بيخاف منها، ال taste test. خلينا نبلش ببرويل ونقول بسم الله. اتركوا لي هي شوي على جنب وخلينا نبلش بتبعي، لا تنسوا تقولوا بسم الله. بصراحة التنتين تقريبا نفس المكونات، بس الفرق انه هون ال crispy مقرمش اكثر وفيها لغوصة اكثر، يعني الصوصات فيها اكثر. اما تبعي فانا اختيارا مني ضفت شريحة شيدر، بس هن مو ضايفين، بس هذا الشيء كمان ما ضروري. وهلا حان وقت نعلم مين الفائز. مستعدين؟ برويل. يعني صار عندنا نقطتين للمطاعم ونقطة للشيف حسن، بس لا تخافوا اللي جاي اقوى. بحب ذكركم بكل مرة انا ما عم بعمل وصفات، انا عم بعمل منافسات. بحبكم كثير كثير، بشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.